بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني أخواتي، يسعدني لقياكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين. في هذا الدرس إن شاء الله سوف نرى ضميرين مهمين نستعملهما في تفادي التكرار عند إعادة الجمل أو الجواب عن السؤال. Aujourd'hui, mes chers amis, nous allons voir les pronoms on et y. سوف نرى إن شاء الله أوجه استعمالاتهما، لكن قبل ذلك لا بأس أن أذكركم بالاشتراك في قناتي بالضغط على الزر صابوني والضغط على الزر لايك إن أعجبكم الفيديو، ولا تنسوا كذلك مشاركته مع أصدقائكم لكي تعم الفائدة. إذن ما هي الضمائر on و y؟ الضمائر on و y تعوض remplace les pronoms on et y remplace un lieu، تعوض مكان، اسم مكان، remplace un lieu سواء كان المكان الذي نحن فيه أو المكان الذي نذهب إليه. ويمكنها كذلك أن تعوض quelque chose d'inanimé أي الجماد. أحبائي الكرام، سنبدأ ب Y. لدينا Y remplace nom introduit par A. إذن Y نعوض به اسما يتم إدخاله ب A، وغالبا ما يكون اسم مكان، ويمكن أن يكون المكان الذي نذهب إليه أو المكان الذي نوجد فيه. إذن كمثال par exemple tu vas à Tanger، tu vas à Tanger، تذهب إلى طنجة. إذن لدينا هنا طنجة واسم مكان، اسم مدينة تم إدخاله ب la préposition à. إذن إذا أردنا الإجابة يمكن أن نجيب فقط je vais à Tanger، ولكن إذا طرح عليه السؤال tu vas à Tanger وأجيب je vais à Tanger فهنا نوع من التكرار. إذن ماذا يتوجب علي؟ يتوجب علي ماذا؟ أن أقوم بحذف طنجة وتعويضه ب Y. إذن ستصبح oui j'y vais. إذن أي اسم تم إدخاله ب la préposition à فإنه يعوض ب Y. في النفي نقول non je n'y vais pas، je n'y vais pas، لن أذهب إليها. هناك حالة أخرى أن Y يمكنه أن يعوض un complément introduit par verbe plus A. لدينا جمل يمكن أن يكون فيها فعل يجب علينا أن نستعمل A، يأتي دائما مع A ويتبعه ماذا؟ مفعول. إذا أردنا تغييره فإننا سوف نعوضه ب Y. إذا أردنا تعويضه فإننا سوف نعوضه ب Y. كمثال je pense à la mer، لدينا فعل pense فكر، je pense à la mer، أفكر في البحر. إذا أردنا تعويضه سنقول j'y pense، سنزيل à la mer سنقول j'y pense. ننتقل إلى on، en يكتب en. le pronom on الضمير on remplace يعوض des compléments introduits par la préposition de. إذن الضمير on يعوض ماذا؟ مفاعيل تم إدخالها بالأداة de، عكس Y فإنه يتم
تعويض الكلمات التي تم إدخالها ب A. كمثال لدينا une quantité introduite par un article partitif. إذن كمية تم إدخالها بأن article partitif هو du. لا يمكننا أن نقول de le. إذن الأصح هو أن نقول du gâteau وليس de le gâteau. إذن veux-tu du gâteau لدينا هنا un complément تم إدخاله ب du. إذن فإن عندما نريد أن نقوم بتعويضه سوف نضع مكانه en. نقول oui j'en veux une petite part. oui أريد قطعة صغيرة أو حصة صغيرة. تقل إلى المثال آخر une quantité introduite par un adverbe de quantité. إذن لدينا هنا كمية تم إدخالها بواسطة ماذا؟ تم إدخالها بواسطة ظرف للكمية مثل combien كم. combien as-tu de billets عفوا combien as-tu de billets. إذن لدينا هنا بي تم إدخاله ب 2. إذن سوف نعوضه بماذا؟ ب 1. alors j'en ai 6 لدي 6 j'en ai 6. je n'en ai pas beaucoup ليس لدي الكثير je n'en ai pas beaucoup. مثال آخر un verbe qui se construit avec 2 لدينا فعل يتكون مع 2 مثل s'occupe de. s'occupe-t-il de son jardin? non il ne s'en occupe pas. نعوض son jardin ب en. سنقول non il ne s'en occupe pas. هل يعتني بحديقته؟ لا يعتني بها. non il ne s'en occupe pas. un adjectif qui se construit avec 2. إذن هنا لدينا صفة تأتي مع 2 مثل content de fier de. es-tu content de ton nouvel ordinateur؟ هل أنت فرح بي حاسوبك الجديد؟ إذن في الجواب سنقول نعم أنا فرح به أو سنقول أنا فرح بحاسوبي الجديد. وإذا أردنا تفادي التكرار سنقول أنا فرح به. لكن في الفرنسية إذا كان الصفة content de فرح بي فإننا نعوض الاسم الذي يأتي بعده ton nouvel ordinateur ب en. oui j'en suis content. الآن إخواني أخواتي ننتقل إلى تمرين تطبيقي. لدينا complète avec en ou y. as-tu besoin de ce livre؟ هل أنت محتاج لهذا الكتاب؟ as-tu besoin de ce livre؟ لدينا هنا الاسم الذي نريد تعويضه هو ce livre. إذن ce livre جاء بعده de. إذن مباشرة سوف نعوضه ب en. alors سنقول oui j'en ai vraiment besoin. vas-tu à la piscine le jeudi؟ لدينا اسم مكان la piscine. إذن جاء قبله a. إذن جميع الأسماء التي يكون قبلها la préposition a فإننا نعوضها بماذا؟ ب y. vas-tu à la piscine le jeudi؟ هل تذهب إلى المسبح le jeudi يوم الخميس؟ alors non j'y vais. أذهب إليه j'y vais le samedi يوم السبت. encore un peu de salade. encore un peu de salade. هل تريد المزيد من السلطة؟ alors لدينا de salade نريد تعويضها salade جاء قبلها de. إذا مباشرة سنضع مكانها en. non merci je n'en veux plus.
إذن أذكركم بالقاعدة. لدينا الأسماء التي جاء قبلها أ فإننا نعوضها بإيغريك سواء كان أ أو أو. أما الأسماء التي جاء قبلها دو فإننا نعوضها بأن. وكذلك نفس الشيء بالنسبة للصفات التي جاءت مصحوبة بدو. إذن إخواني أخواتي، إلى هنا انتهى درسي لهذا اليوم. آمل أن يكون قد نال إعجابكم، وإن كان كذلك لا تبخلوا علينا بلايكاتكم ولا تبخلوا علينا بالضغط على الزر بارتاجي مع أصدقائكم لكي تعم الفائدة. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.